اللهم إني أسألك في هذا اليوم راحة لقلبي وفرجا لهمي وتيسيرا لأمري. اللهم إني أعوذ بك من عمل يخزيني. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. يا رب في هذا اليوم اشرح صدورنا ويسر أمورنا وارزقنا من حيث لا نحتسب واكفنا شر خلقك واجعلنا أسعد خلقك في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك في هذا اليوم عفوا يكفينا وعافية تغنينا ومقاما في الفردوس يعلينا ورحمة ومغفرة لنا ولوالدينا وللمسلمين. اللهم لا تستدرجنا بالنعم ولا تفاجئنا بالنقم وارفع عنا الألم والسقم وجد علينا بفضلك فأنت أهل الجود والكرم. اللهم اجعلنا ممن تواضع لك فرفعته وأقبل تائبا فقبلته وتقرب لك فقربته وذل لهيبتك فأحببته وسألك سؤاله فأعطيته وشكى لك همه ففرجته وسترت ذنبه وغفرته. اللهم إني أعوذ بك من غنى يطغيني وأعوذ بك من فقر ينسيني. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء. اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع ودعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع. أعوذ بك من هؤلاء الأربع. اللهم ارزقني من واسع فضلك ورحمتك. اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. اللهم ارزقني ما يريح قلبي فأنت خير معطي وخير معين. اللهم إني أسألك في هذا اليوم راحة تملأ نفسي ورضا يغمر قلبي وعملا يرضيك وذكرا يشغل وقتي وعفوا يغسل ذنبي. اللهم يا مسخر الجبال الراسية ومسخر القلوب القاسية ومسخر العباد العاصية سخر لنا جنود أرضك وملائكة السماء وكل قلب وليته أمرنا. اللهم حصنا وأحبتنا بحصنك الحصين وحبلك المتين واكفنا شر القلوب الكاذبة النفوس الخبيثة الوجوه المتقلبة وسخر لنا يا رب أصحاب القلوب الطاهرة النقية. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا أمية إلا حققتها لنا يا كريم. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك
وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا فاتح الأبواب ومنزل الكتاب وجامع الأحباب ارزقنا رزقا كالأمطار حين تصب واجمعنا بكل من نحب وهون علينا كل صعب واجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية وارزقنا من حيث لا نحتسب واجعل لنا من كل عسر يسرا اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين اللهم أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي لا يغفر الذنوب إلا أنت رب اغفر لي اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفؤاد ويا كاسي العظام لحما بعد الموت ويا من أجاب نوحا حين ناداه وكشف الضر عن أيوب في بلواه وسمع يعقوب في شكواه ورد إليه يوسف وأخاه وبرحمته ارتد بصيرا وأعاد النور إلى عيناه وليس بعزيز عليك وليس بعسير عليك أن تسخر لي حاجتي اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي ومن الماء البارد اللهم إني أعوذ بك من غنى يطغيني وأعوذ بك من فقر ينسيني اللهم إنا نسألك سترك الذي لا ينكشف وعفوك الذي لا تعقبه عقوبة ومغفرتك التي لا تترك ذنبا ورحمتك التي تعيننا بها عن رحمة من سواك اللهم إنا نسألك في هذا اليوم عفوا يكفينا وعافية تغنينا ومقاما في الفردوس يعلينا ورحمة ومغفرة لنا ولوالدينا وللمسلمين اللهم لا تستدرجنا بالنعم ولا تفاجئنا بالنقم وارفع عنا الألم والسقم وجد علينا بفضلك فأنت أهل الجود والكرم اللهم اجعلنا ممن تواضع لك فرفعته وأقبل تائبا فقبلته وتقرب لك فقربته وذل لهيبتك فأحببته وسألك سؤاله فأعطيته وشكى لك همه ففرجته وسترت ذنبه وغفرته اللهم إني أعوذ بك من غنى يطغيني وأعوذ بك من فقر ينسيني اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء اللهم إني أعوذ بك من قلب لا يخشع ودعاء لا يسمع
ومن نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع أعوذ بك من هؤلاء الأربع اللهم ارزقني من واسع فضلك ورحمتك اللهم أغنني بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك اللهم ارزقني ما يريح قلبي فأنت خير معطي وخير معين اللهم إني أسألك في هذا اليوم راحة تملأ نفسي ورضا يغمر قلبي وعملا يرضيك وذكرا يشغل وقتي وعفوا يغسل ذنبي اللهم يا مسخر الجبال الراسية ومسخر القلوب القاسية ومسخر العباد العاصية سخر لنا جنود أرضك وملائكة السماء وكل قلب وليته أمرنا اللهم حصنا وأحبتنا بحصنك الحصين وحبلك المتين واكفنا شر القلوب الكاذبة النفوس الخبيثة الوجوه المتقلبة وسخر لنا يا رب أصحاب القلوب الطاهرة النقية اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا أمية إلا حققتها لنا يا كريم اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا فاتح الأبواب ومنزل الكتاب وجامع الأحباب ارزقنا رزقا كالأمطار حين تصب واجمعنا بكل من نحب وهون علينا كل صعب واجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية وارزقنا من حيث لا نحتسب واجعل لنا من كل عسر يسرا اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين اللهم أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي لا يغفر الذنوب إلا أنت رب اغفر لي اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفؤاد ويا كاسي العظام لحما بعد الموت ويا من أجاب نوحا حين ناداه وكشف الضر عن أيوب في بلواه وسمع يعقوب في شكواه ورد إليه يوسف وأخاه وبرحمته ارتد بصيرا وأعاد النور إلى عيناه وليس بعزيز عليك وليس بعسير عليك أن تسخر لي حاجتي اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم اجعل حبك أحب إلي من نفسي وأهلي
ومن الماء البارد. اللهم إني أعوذ بك من غنى يطغيني، وأعوذ بك من فقر ينسيني. اللهم إنا نسألك سترك الذي لا ينكشف، وعفوك الذي لا تعقبه عقوبة، ومغفرتك التي لا تترك ذنبا، ورحمتك التي تعيننا بها عن رحمة من سواك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد.